علمتنا الحياة إنه المغامرة كتير أساسية لواحد يكفي. طريق النجاح منه هين، كتار رح يجربوا يحطوا عراقيل بطريقك، كتار رح يقولوا لك ما فيك تعمل هيك، بس لازم ما تسمع إلا للحدس يلي أنت بتحسه. إذا نجحت النجاح هو لإلي، وإذا فشلت أنا رح أتعلم. لا النجاح نهائي ولا الفشل بيقتل، اثنيناتهم بيضيفوا لحياتك. حتى بالنجاح بتتعلم وحتى من الفشل بتتعلم.